صباح الخير عليكم ولا مسا الخير selon l'arrivée لهاد la vidéo. عندكم واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا كامل مهنيين. j'espère ان شاء الله تكونوا جوزتوا عطله تاع صيف مليحة. انا رجعت لكم بعد غيبه طويلة، عندي مده طويلة ما درتش فيديوهات في قناتي، والسبب انه ما كان حتى سبب يعني مباشر، فقط انه انا فنيانه يعجزني بزاف ال montage، malgré que اي لحظة ولا اي souvenir ولا اي وصفه يعني نفيلميها وندير لها des vidéos، même ندير les photos ونخليهم de côté. نقول الا درت مونتاج نبعث هذيك la vidéo في la chaîne تاعي، sinon راهم باقيين في الغاليري شغل des souvenirs. alors اليوم حبيت نكسر هاد الغيبة بهاد la petite vidéo اللي راح نبارطاجي فيها معكم اخر تبحيره اللي كنت بحرتها مع خياتي. جوزنا des bons moments، يعني des moments inoubliables. على بالي بلي دوكا خلاص راح ça y est الصيف خلاص، malgré que مازالت سخانه quand même، mais راهي بدات ريحه la rentrée scolaire، الناس راهي مع les préparations et tout. mais انا حبيت ندير هاد la vidéo comme نبدا بها هاد العودة، نبدا بها العودة لليوتيوب. alors كيما راكم تشوفوا هنايا la veille تاع اللي نروحوا للبحر كنا نبريباري واش ندو معانا، كل وحده كانت تحضر يعني في الدوزان تاعنا كيما نعرفوا البلايغ تاع البحر، les chapeaux، les écrans total، les lunettes، les burkinis تاعنا، كلشي حضرناه de côté كيما راكم تشوفوا لهنايا. والبحر كيما تعرفوا يحب l'ambiance، واحد كي يروح وحده للبحر، زعما كنت نروح déjà انا وراجلي وولادي، بصح شغل ندخل نعوم وحدي تجيني صامته. ولهنايا la veille هذه كنت راح déjà وجدت واش ندو معانا ماكله، parce que على بالي لو كان نوض الصباح نوجد ياخذ لي الوقت، يعني نضيع بزاف الوقت. يبان لهنايا la veille كنت رحيت شوية لحم، كان عندي لحم تاع بكري رحيتو، وجدت la marinade، وجدت هكا كفتات شغل خبيزات هكا بالكفته، بصح حتى للصباح من داك باش قليتهم. يعني la veille درت لهم غير la marinade، درت لهم شوية فلفل كحال، شوية عكري، سكينجبير، معدنوس، الملح bien sûr، ووجدتهم خبزات وخليتهم في فريجيدير. والصباح من داك قليت شوية تاع سكالوب وقليت les frites كيما راكم تشوفوا، درتهم كامل في porte-manger مع بعضاهم باش ما نكثرش عليا les boîtes. وهنايا juste باش نحضر السليله اللي نديرو فيها les porte-manger وكامل. وهنايا ديت للدراري دوزان تاعهم كيما la bouée تاعهم، les lunettes اللي يعوموا بيهم. وهنايا تاني كنا la veille وجدنا هاد les chaussons باش يعني شغل شتو البحر يحب بزاف الماكلة، يجوع البحر، وحنا كنا الله يبارك effectif ما شاء الله، alors قد ما ندي قليل الله يبارك. alors هنايا كما راكم شفتوا وجدنا les chaises، la table، parasol، ورانا رايحين. حنا la plage اللي نروحوا لها هي ال CRF تاع تيبازا، parce que comme راجلي militaire هذيك la plage spéciale للجيش. plage vraiment ما شاء الله، يعني فيها parking كبير وين يحطوا طوموبيلات، فيها وين فيها ال côté وين نعوموا وحده، وال côté وين يعني la plage وحدها، وال côté زعما كي تعومي وتكملي وين يقعدوا الناس يتعشاو ويلعبوا دراري، فيها même manège. كنا تما نتعشاو يعني حتى نجوزو كامل la journée حتى لليل باش نروحو، يديروا même des galas. هذه هي الدخلة تاع la plage تاعها، vraiment plage ما شاء الله، يعني تعومي وانتيا مهنية مأمنه بزاف. لهنايا اول حاجة bien sûr بدينا درنا هذوك les écrans total باش نيفيتيو هذيك la couleur تاع ال bronzage foncé. ودخلنا هذاك النهار كانت la plage ما شاء الله، نازم كان يخاف من البحر يموت منه، mais يشوفوا راهو داخل، كانت l'anniversaire تاعو هذاك النهار. نخليكم تسمعوا شوية هاد المقاطع وهاد الصوت الشباب تاع البحر. نزيم joyeux anniversaire، عيد ميلاد سعيد. شحال في عمرك؟ شحال؟ ولهنايا après ما كنا عمنا، شبعنا عومان والدراري جاعوا، alors فطرنا كيف كيف. كانت هكا مع شغل الوحدة واقيلا هكا، فطرنا ودرت فيها كاس اتاي شباب الله الله، وبديت نستغل في هذيك القعدة تاع البحر. ولهنايا كنا خلاص كملنا، يعني تكون غلقت la plage 7، 7:30، ما يديباسيش يغلقوا باش يخافوا على ولاد الناس، ما يقدروش يعسوهم في الليل وكامل، puisque plage مأمنه. alors طلعنا لهاد البلاصة هنايا وين يلعبوا دراري، كاين بزاف الالعاب، كنت دوشت لهم bien sûr، وقعدنا تما حتى لتعشينا. يديروا même سهرات، des galas، يعني vraiment centre de repos familial تاع الصح، ما شاء الله. ولهنا خلاص كنا كملنا، كنا خلاص رايحين. alors راح نخليكم نظرة خفيفة على هاد السيارة تاع تيبازا، شحال شباب، بعض المقاطع. حبيت نختم لكم هاد la petite vidéo بهاد المقتطفات ولا هاد الصور تاع l'anniversaire تاع نازيم اللي كنت درتها في الليل كي رجعنا في الليل كامل. ونتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. ما تنساونيش ب j'aime و commentaire باش هكا من داك ندير لكم فيديو. شكرا على المشاهدة.